السلام عليكم، سلام، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم. اليوم جبت لكم واحد la recette خفيفة ظريفة على جال في واحد la sauce يسموها aioli، يعني la sauce، الصوص تاع الثوم. voilà، هذه يخدموا بها بزاف في الشرق الاوسط اللي هو Moyen-Orient. voilà، اللي هو شوفوا، انا درت ثلاث حبات في صوص تاع ثوم كبار، حبه تاع بيض كبيره، شوية تاع ملح، شوية تاع حرور، وكما راكم شفتوا رشات تاع قارص، ونص كاس. شوفوا هذاك انا درت فيه حبه تاع بيض، جاتني كاس، pardon، نص تاع الكاس. ودوك بعد نوري لكم زدت النص، النص ليا هكا باش نوري لكم. اللي عنده حبه تاع بيض كبيرة كما تاعي يدير هذا النص ويزيد النص، النص دوك تشوفوها وين هي، باش نوريكم. شوف كي جات جاريه، زيدوا هذاك النص نتاع النص. واللي عنده حبه تاع بيض صغيرة يدير غير هذاك النص وتكفي وتجي. شوفوا كيف تجي القوام تاعها. voilà، كديروها في هكا غرفيه كيما هكا وديروها في الفريغو حتى وقت الاستعمال. voilà، انا راح نديرها قلت لكم الشاورما، هذه الشاورما اللي يديروها في ال Moyen-Orient، الشرق الاوسط، من جهة سوريا ولبنان ومن ذوك الجوايه. شوفوا هذا الزدر تاع البيض، درت فيه كاع التوابل. ايوا ن présenter مع البطاطا مقليه. التوابل اللي هو كما قلت لكم الحرور، الكركم، راس الحانوت، الحاصون كاع كاين اللي عندكم ديروه. voilà، وهذو les feuilles تاع التورتيا. التورتيا ماشي ديك الخبز اللي يكون كبير، هذوك الخبزات اللي يكونوا moyens. voilà، جبت وحده. ايوا هذه هي la sauce اللي خدمتها دروك. درت فيها زوج مغارف معمرين نتاع مغرف، pardon، نتاع قهوه. وهذاك اللي شفتو ال cornichon، ال cornichon اللي هو يسموه الخيار المخلل، هذاك الخيار اللي يجي صغير مخلل، هذا بالفرنسي يسموه ال cornichon. درت فوقو هذاك اللحم اللي طيبتو اللي شتوني، وكنت déjà درت la marinade تاعو من الصباح وخليتها في الفريجيدير حتى كملت كاع الخدمة كاع كينا في العشا جبتها وقليتها، جات بنينه. دخلوا فيها كاع هذوك les épices. voilà، كما شفتوني دوروا كيما هكا وديروها في ال panineuse. voilà، انايا هذه بغيت نبان لكم بحال الناس اللي بغاو يدوهم معاهم برا باش يقعد لهم يشد لهم شوية سخونيه، بحال يقعد دافي يكون مليح. ديروه هكا لوه في ال papier aluminium. معليش papier aluminium، parce que اذا ما طيبناهش في ال papier aluminium هو اللي يكون مضر، بصح كي تا كتلمدي فيه هكا معليش، c'est pas grave. voilà، هكا تكوني خارجه برا ولا تديه معاك باش تشد هذيك يبقى شوية دافي. ودرت فاني كيني راكم نوريكم الزوجه. شوفوا هنا كي قسمتها. وهنا le but، يعني الهدف تاع هذا الفيديو ماشي الشاورما ولا الاخر، الهدف تاع la sauce aioli. aioli يعني le ail، ail ça veut dire ثوم، مخدومة غير بالثوم كما راكم شفتوا. وتقدروا تخدموها غير بالثوم والبيض، البيض، الثوم والزيت ولي هذوك الاخر اللي درتهم، وما ديروش فيها البيض. كل واحد وكيفاه، mais انا je préfère ندير فيها حبه بيض خير. voilà، وهاي من هذه الزوجة فراني ندير فيها. alors كما قلت لكم تدوروها كتبلعوا، تبغوا تقفلوها من ومن تبغوا تخلوها كما خليتها انا محلولة، هذاك الشيء يرجع لكم نتوما. هذا هو شنو نقول لكم. والله يا واحد la sauce جات كي نقول لك كي تبداي ديري في شتي الشاورما باري ناكلوا هذو les sandwichs، بصح ناكلوهم بهذوك les sauces واحد اخرين. بصح شوفوا كي ديروا هذه la sauce، انا وريت لكم بحال يبغي يبلعها ولا يخليها محلوله، انا خليتها محلولة. اللي ديروها بهذه la sauce نتاع الثوم، سبحان الله العظيم، تعطيكم un goût واحد اخر خيالي كاع. ديروا تشوفوا، ما تقدروش تعرفوا حتى كي ديروها وتذوقوها. voilà، هذه هي، هذا هو كان ال but تاعي انا اليوم باش نوريكم غير la sauce هذيك aioli، يعني صوص الثوم. هذه هي. وشوفوا اللي كي تبداي تاكلي فين تبقاي ديري كيما هكا وتاكلي، كل واحد كيف يدير. ذقتها جات بنينه هايلة هايلة. شنو نقول لكم، تهلاو في رواحتكم ونقول لكم لفيديو اخر، نقول لكم سلام.